ويندهام روتوندا أو براي وايت، مواليد 23 مايو 1987. إنه ولد في بروكسل بولاية فلوريدا. جده كان مصارع اسمه بلاك جاك ماليغان، وأعمامه برضو مصارعين كيندل ويندهام وباري ويندهام، وأبوه برضو كان مصارع اسمه مايك روتوندا. فزي ما أنتم شايفين ويندهام روتوندا جاي من عائلة كل اللي فيها مصارعين. ويندهام ما كان طفل عادي، حتى ولادته كانت بعملية قيصرية، وبعد ما كبر ويندهام شوي كان طفل غير عن باقي الأطفال، يشوف أفلام مرعبة وذوقه غير عن باقي الأطفال العاديين. في البداية ويندهام ما صار مصارع زي عائلته، بل اختار طريق ثاني واللي هو كرة القدم الأمريكية. بسبب حجمه الكبير وقتها فقرر يستغل هذا الشيء لصالحه في كرة القدم الأمريكية. وفي 2005 تخرج من المدرسة وقرر يكمل في كرة القدم الأمريكية في جامعة في ولاية كاليفورنيا. لكن في نفس السنة أخوه تايلر أو بو دالاس اختار المصارعة ووقع بعمر 18 سنة مع WWE وانضم للاتحاد التطويري FCW. بعد ما ويندهام شاف أخوه راح لطريق المصارعة وكل عائلته اختاروا هذا الطريق، فتشجع وأخذ نفس الخطوة مع أخوه وينضم معه في نفس الطريق وترك الجامعة والكرة القدم الأمريكية. وفي سنة 2008 شفنا الأخوان ويندهام وتايلر في FCW لأول مرة وشكلوا فريق تاك تيم، وبنفس السنة فازوا بأول ألقاب تاك تيم لهم في مسيرتهم. وهنا صار الحدث اللي غير كل شيء. في شخص كان معجب مرة بالأخوة روتوندا وخاصة بويندهام روتوندا، واللي هو الأسطورة جون سينا. سينا كانت عنده صالة رياضية يدربون فيها المواهب، ومن ضمنهم كان ويندهام اللي سينا كان منبهر بسرعة تطوره وشخصيته المميزة عن باقي المصارعين كلهم. ويندهام كان معروف انه كان يضحك الكل في الصالة الرياضية، كان يبتكر شخصيات ويمثلهم ويؤدي قدام الكاميرا ولا كأنه شخص متدرب ويتعلم في بداية مسيرته. بعد سنة من التطوير في FCW تصاعد ويندهام إلى NXT بعمره 23 سنة. NXT كان في البداية وقتها والهدف منه انه يكون بديل FCW، ويكون هو بوابة التطوير الجديدة للمواهب، وكل مصارع يدربه مصارع من الروستر الرئيسي. وهنا تغير اسم ويندهام إلى هاسكي هاريس، والمصارع اللي راح يدربه كان كودي رودز. هاسكي هاريس أسوأ شخصية بتاريخ ويندهام، ويندهام نفسه ما كان راضي عن الشخصية ويقول: عندما أنظر إلى هاسكي هاريس أرى ذلك الصبي الصغير الحزين، لقد كان وقتا سيئا للغاية، لقد كان من نسج خيال شخص آخر وحاولوا فرضه عليه. هنا بنفس هذه الفترة كان بول ليفيك أو تريبل اتش نائب الرئيس التنفيذي للمواهب في NXT، وشاف روتوندا أو هاسكي هاريس مصارع موهوب جدا لكن واضح انه محبط من الشخصية، فقال للإدارة: أنا بمسك هذا المصارع وارجع لفلوريدا وFCW وأبدأ أشتغل عليه وأحاول أطلع أفضل ما عنده وشخصية تناسب إمكانياته. وفعلا هذا اللي صار. في رحلة روتوندا لفلوريدا مع أخوه تايلر كان يقول الأفكار اللي براسه، وكان يستلهم الشخصية جديدة من بعض الشخصيات، وأبرزهم كان وايلون ميرسي مصارع سابق في WWE في فترة التسعينات، يستلهم منه بعض الأمور زي الهدوء وخمسان هاواي. وأيضا روبرت دينيرو بشخصية كاب فير، كيف كان يلبس ويتكلم والوشوم وغيره. And we went down in the river to pray, studying about those good old days. And who shall? She taught me. وفي أول تجربة للشخصية وأول برومو يأديه ويندهام أخذ عقول كل اللي كانوا موجودين وقتها. اللي سواه ما كان شيء عادي أبدا، الناس شافوا شيء مختلف عن أي شيء قد شافوه بعالم المصارعة، حتى إن المصارعين اللي كانوا معاه كانوا ياخذوا تجربة البرومو لمدة 60 ثانية أو 90 بالكثير، إلا ويندهام فقط كانوا يخلوه 6 دقائق وياخذ راحته. وطبعا كان في شخص ثاني مع تريبل اتش يهتم بشكل خاص في ويندهام، واللي هو الأسطورة داستي رودز. له فضل كبير على ويندهام وساعده يكتشف نفسه. براي قبل يرجع للNXT كان يبغى عائلة ويكون عصابة جديدة، لكن المشكلة هنا إن أخوه تايلر كان مصارع فردي وينافس بالNXT باسم بو دالاس. فهنا كان في مصارع اسمه لوك هاربر انضم للFCW، وفي فترة تجربة واتصل عليه براي وايت عشان يكلمه ينضم معاه في العائلة أو العصابة الجديدة. لوك هاربر كانت عنده زي البركة والمزرعة
فقرروا يستغلوها ويكون مقر عائلتهم ويصوروا فيها البروموهات. وكمان انضم معهم إريك روين للعائلة، وبكذا اكتملت عائلتهم بشكل رسمي. وزي ما قلنا تريبل اتش كان الشخص اللي يدير كل امور شخصية براي وايت، فاقترح يطفون الانوار يدخلون، واقترح فكرة الفانوس الشهير بشخصية براي وايت. وهنا كان بداية ولادة براي وايت بشكل رسمي. We're here. بعد تصعيده للروستر الرئيسي أخذ زخم كبير جدا، والجمهور بدأ يحبه. وبعد كم عداوة، أهم عداوتين لبراي وايت بشخصيته آكل العوالم كانت مع الأسطورة جون سينا والأسطورة الظاهرة أندرتيكر. عداوته مع سينا بدأت بعد ما تسبب براي في خسارة سينا لمباراته ضد راندي أورتن، وبعدها أيضا الوايت فاميلي تدخلوا في الميشن تشامبر وكلفوه لقب الاتحاد. براي كان يحاول يطلع الجانب المظلم من جون سينا، وإنه يترك مثاليته والجانب الطيب المسالم. والجمهور حب براي وايت كل ما يمر الوقت، وبدأ يشجع براي وايت على المحبوب الأكبر في الشركة جون سينا. وهنا وصلنا للمانيا 30، وهذه كانت أول مباراة راسلمانيا في تاريخ براي وايت. الكثير كان يتمنون فوز براي وايت كون الوجه الجديد وشعبيته تزداد كل ما يمر الوقت، لكن اللي صار كان عكس هذا الشيء تماما. براي خسر ضد جون سينا، والخسارة مع الأسف ضرت شخصيته كثير وأكلت من زخم الشخصية اللي كان يبنيها براي طوال الأشهر. وصلنا لسنة 2014، براي وايت كان حاط في باله شخص واحد عشان يواجهه في راسلمانيا 31، واللي هو زي ما قلنا الأسطورة أندرتيكر، اللي قبلها بسنة انكسرت سلسلته من الأسطورة بروك ليزنر. فقعد براي بكل عرض ينادي أندرتيكر ويستفزه عشان يظهر ويقبل التحدي. وكان في شبه كبير بين براي وأندرتيكر، والجمهور كان يتمنى هذه العداوة تصير ونشوف اثنين من عوالم مظلمة ضد بعض. أندرتيكر ما ظهر أبدا خلال فترة العداوة، لكن براي وايت قدر يشيل العداوة من طرفه والبناء كامل من طرف براي، إلى ما وصلنا لعرض راسلمانيا 31 ومباراة أندرتيكر ضد براي وايت. The new face of fear. And I heard, as it were, the noise of thunder. For over 20 years, it has been going round taking names. There'll be a golden ladder as I'm marching to the big kettle drum. Oh my Lord. Brock Lesnar into the cover, hooks the leg, the streak is over. Is he still capable of striking the hearts of man? Come on, Undertaker! Last night I had a real bad dream. Baby left me. WrestleMania approaches, but where are you? Last night I had a real bad dream. Baby left me. Now you're afraid to show your face. Is it agony? Is it fear? Yeah, last night I had a real bad dream and you left me, baby. I control the light and the darkness. You didn't have a single word to say. You just walked away. I am the judge. I judge the dead. I judge the living. And Undertaker, I have judged you. Your fate. Sealed by Sister Abigail's kiss. وطبعا صار المتوقع جدا، وفاز أندرتيكر وخسر براي وايت للمرة ثانية على التوالي في أكبر عرض بالسنة. عموما بعد 4 سنين في الروستر الرئيسي ومراحل كثيرة، وصلنا ل 2017 في عرض الميشن تشامبر. براي وايت سواها وفاز بأول لقب WWE في مسيرته وفي عائلة روتوندا، وواجه راندي أورتن في راسلمانيا بعد ما فاز راندي بالرويال رامبل 2017. براي احتفظ باللقب لشهر واحد فقط، وخسرها بشكل سريع لراندي أورتن في راسلمانيا 33. Load up on guns and bring your friends.
dance, it's fun to lose and to pretend she's overboard and self-assured. Oh no, I know a dirty word. Hello, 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 hello. With the lights out, it's less dangerous. Here we are now, entertain us. I feel stupid and contagious. Here we are now, entertain us. I'm worse at what little group I'm different. is always I am legion amongst and men. I fear. always will until the end. Hello, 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 hello. With the lights out, it's less dangerous. Here we are now. Something going on. Is that? You know who it is? It's Bray Wyatt.